هدر ايوه كده ايوه كده Thank you.
ثلاثة ليك انذار ثلاثة بره. حد يهويله
ياسر ما تاخدش انت على وشك قوي شويه بس الفتح وسعوا له بس عشان نتنفس يا جماعه بس احنا عايزين نعمل شويه يا جماعه عشان نكمل كمل افتح البتاع خد عشان النفس عشان بس كده عشان I'm sorry.